ومع فيديو جديد من سلسلة فيديوهات اعرف قسمك. المرة دي عندنا قسم من أمتع الأقسام واللي هندرس من خلاله عالم النبات، وهو قسم كيمياء نبات. تعال بقى أخدك في جولة نكتشف القسم ده ونعرف إيه متطلباته. أول حاجة عشان تدخل قسم نبات لازم تكون ناجح في نبات 101 ونبات 102 وكيمياء 101 وكيمياء 102. أما الجي بي إيه اللي لازم تجيبه عشان تدخل القسم ده فهو بيتغير كل سنة على حسب مستوى الطلاب. تعال بقى دلوقتي أعرفك على شوية مواد هتشوفها في القسم. عندك مثلا مادة اسمها ايكولوجي، ودي هتعرف فيها يعني ايه نباتات بتعيش في الصحراء ونباتات تانية بتحب المية. كمان عندك مادة العوامل البيئية واللي هتدرس فيها تأثير البي اتش والحرارة والملوحة على النبات. كمان مادة الاناتومي، ودي اللي هنتعلم فيها التشريح للأجزاء الداخلية للنباتات، وهنفرق ما بين النباتات الصحراوية والمائية. ومادة الفسيولوجي، واللي هندي فيها البناء الضوئي وعمليات النبات. وكمان مادة الميديسنال بلانت، ودي هتعرفك ازاي نستفيد من النباتات طبيا ونعمل منها أدوية. وكمان مادة التاكسونومي، واللي هتعرف من خلالها تصنيف النباتات. ومادة الجيناتكس اللي هندرس فيها الوراثة في النبات وقوانين مندل اللي أشهر من النار على العلم. ودي كانت نبذة مختصرة على المواد اللي هتدرسها. أما مشروع التخرج فبيكون بسيط جدا، بتعمل بحث علمي تطبيقي بتشتغل عليه، وده بيجهزك جدا لو ناوي تكمل في المجال الأكاديمي أو البحثي. طيب، إيه هي الدبلومات المتاحة للقسم؟ عندك دبلومة الكيمياء زي دبلومة الكيمياء الحيوية ودبلومة الكيمياء التحليلية ودبلومة الكيمياء الكهربائية ودبلومة الكيمياء العضوية. وعندك دبلومات تانية للنبات زي دبلومة الميكروبيولوجيا التطبيقية والبكتيريولوجيا. ودلوقتي هنيجي للسؤال اللي كلنا بنسأله: هشتغل إيه بعد ما أخلص القسم؟ هقولك تقدر تشتغل في مراكز البحوث الزراعية زي معهد بحوث الخضر أو وقاية النبات، تدخل شركات الأسمدة والعطور والزيوت والمبيدات والصابون. الصناعات دي كلها محتاجة ناس من قسمك. وكمان تقدر تشتغل في معامل تحليل المية وأغذية شركات الألبان وحتى البتروكيماويات. ولو بتحب الشغل التطبيقي ممكن تدخل في مجال استزراع الأنسجة أو تشارك في مسابقات عالمية زي IGEM، أو تدخل وزارة الزراعة والإرشاد الزراعي والمجالات الحكومية التانية. من الآخر، لو نفسك تتخصص في حاجة بتجمع ما بين الدقة والهدوء والتطبيق العملي فقسم نبات ممكن يكون أنسب اختيار ليك.